سلام. اليوم رايحين نهضروا على الشعر الغير موحد. Comme يجيوني ياسر اسئلة من نوع انه اني درت ال rinçage اللي قلتي لي عليه ما طلعليش رمادي، طلع لي من الفوق اصفر ومن تحت رمادي. هنا نرجعوا لنقطة الشعر الغير موحد. كي نجيو رايحين نديكابيو شعرنا اللي ماهوش موحد، مثال كيما هاد le commentaire اللي جاني تاع اختي: كيف ما ندير، درت هذاك ال rinçage اللي قلتي لي تاع الرمادي، مبصح شعري من الفوق طلع اصفر ومن تحت طلع رمادي. هذا لانه شعرك كان غير موحد، يعني كان شعرك clair من تحت. ال clair يعني انك كنتي مدايره من تحت صبغة فاتحة او مدايره décapage او مدايره les mèches، يعني من الاخير شعرك غير موحد. ورحتي من بعد عاودتي ال décapage هذاك لشعرك من الفوق للتحت، يعني حتى les racines اللي خرجوا لك كيما هاد la vidéo، عندك des racines، les racines تاعك جايين.